السلام عليكم المتتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا مزيانين وفي احسن الاحوال. المهم مع تحضيرات العيد وجدنا معكم واحد الصابلي، غادي نوجدوا معكم واحد الصابلي اللي كيجي صراحه زوين وكيصدق 100%، وكيجي هشيش وتقدروا ديروا منه بزاف ديال الاشكال. انا حضرت منه 3 ديال الشكيلات. وإلا بغيتو تعرفوا طريقه التحضير والمقادير اللي كنحضروا بها هاد الصابلي ديالنا، خليكم مع الفيديو حتى الاخير. اول حاجه غادي نبداو بالمقادير. عندي هنايا 250 غرام ديال الزبده ايديال، وعندي 2 كيسان ديال السكر سنيده، وعندي كاس ديال الزيت، 2 بيضات، وخميره تاع الفاني، والطحين على حساب حتى يتخلط لنا الصابلي ديالنا مزيان. نبداو على بركه الله. نخدموا الزبده ديالنا الاول، كتكون على درجه المطبخ. نضيف هاد 2 كيسان ديال السكر سنيده، ونخدموه مزيان مع الزبده ديالنا. بالنسبه انا علاش ضفت السنيده ما درتش السكر كلاصي، بغيت الصابلي يجيني مقرمش. كاين اللي كيبغي الصابلي يجيه رطب كيدير سكر كلاصي، يعني السكر سنيده كيبقى اختياري. نتوما وكيبغيتو الصابلي ديالكم يكون. بالنسبه للسنيده كتجيبو كما قلت لكم مقرمش، و سكر كلاصي كيجيبو رطب. الا بغيتوه يجي مقرمش وفي نفس الوقت رطب، ديروا كاس سنيده وكاس سكر كلاصي. بعد ما خدمت السكر مع الزبده غادي نزيد الزيت باش تزيد تخدم مزيان. كاس ديال الزيت، ودابا غنخدمو مزيان حتى نحس بديك السكر ديالي دابا. هي تخدمات ليا مزيان. نزيدو هذيك النكهه ديال الفاني، السكر سنيده فانيلا، كتعطيه النكهه ديال الفاني زوينه. نخلط مزيان حتى ما نبقاش نحس بديك الحبيبات ديال السكر سنيده. دابا غنزيد ديك 2 بيضات ديالي، نكملو ندمجو العناصر كلشي. غير بالنسبه للزبده باش ما تعذبكمش، خليوها ما ديروهاش في الثلاجه وتكون يعني بشويه درجه الحراره باش ما تكونش قاصحه، باش ما تعذبكمش في الخدمه. ويمكن لكم اللي بغى يحكها في الحكاكه تقدروا تحكوها باش تجيكم سهله في الخدمه ما تعذبكمش، باش دغيا تندمج. نخلطو هادشي مزيان، عاد نزيدو الدقيق. دابا غادي نبقى نضيف الدقيق ديالي شويه بشويه حتى نحس بالعجينه ديالي هي هذيك. وكما كتعرفوا الصابلي ما كندلكوش، غير كنجملو.
وراه كيخرج لنا تبارك الله كميه مزيانه. بحال انا هاد الكميه هادي غادي نخرج منها 3 ديال الشكيلات. اللي بغى يعني يدير كميه كبيره يذوب المقادير وصافي. اللي بغى مثلا كل شكل يدير منه بزاف يذوب المقادير. نضيف فيه شويه بشويه باش ما تقصحليش عاوتاني العجينه. ها هو كملت الخليط ديالي جمعته مزيان. ها هي كتبقى العجينه بحال هكا، ما كتجيش قاصحه وما كتجيش عاوتاني جاريه. غادي نغطيها شويه ترتاح ونرجعوا نتلاقاو معكم. غادي نبداو باش نورقو. جبت لنا بابي سيلفيزي، اللي ما عندوش يقدر يستعمل الميكا. غادي نجيب شويه ديال العجينه، شويه ديال الدقيق، ولا اللي بغى يستعمل المايزينا. انا غنديرها شويه رقيقه حيت غادي نلصق وحده مع وحده. اللي بغى يستعمل غير وحده يديرها على حساب الحجم اللي راه باغي يدير. بالنسبه لهذا الورق هذا ما كيعذبكمش في الخدمه، كتقلبوا في العجينه كما بغيتو. صافي هي العجينه ديالي رقيقه. نزيد لها شويه ديال الطحين، غادي نقلبها باش ملي نرشمش ما نضيعش ما تبقاش هاد لاصقه. انا غنستعمل هاد الشكل هذا، غنستعمل غير هاد الشكل، ما نستعملش هذا اللي فيه الصغيور. ها هي نديرو في السما ديالي، وحتى نكمل نشعل الفران باش نطيب على خاطري باش ما يتحرق لياش الصابلي ديالي. وبالنسبه لهاد العجينه المشاهدين اللي درنا، راه كيبقى الصابلي في الحجم ديالو، ما كيصغارش. كاين بعض الصابلي اللي كتشوفي الرشمه في شكل وملي كيطيب كتولي في شكل. هذا هو الشكل الاول. كما قلت لكم انا غنخرج منه 4 ديال الشكيلات، وغندير هذا الشكل هذا عاوتاني مربع. هانتوما واخا هكاك لصقات كان خصني نزيد شويه ديال الطحين. هانتوما ودابا غادي ندوزو للمرشم الثالث. هانتوما يجي بحال هكا.
وغادي نديرو حتى من هنايا. هانتوما غادي نستمروا على هذا الشكل حتى نكملوا الاشكال ديالنا بثلاثه، ونتلاقاو من بعد ما يطيب الصابلي ديالنا ونفينيوه معكم ان شاء الله. هانتوما البنات من بعد ما طاب لنا الصابلي ديالنا، هي الكميه اللي عطانا. ها هو الشكل الاول، الشكل الثاني، وهذا الشكل الثالث كما كتشوفوا. وكل شكل باش غادي نفينيوه. بالنسبه للشكل الاول صاوبت له هاد البابيون تاع الشكلاط، درت الشيكولا كحله مع الشيكولا بعدا ذوبتهم في حمام مريم ودرتهم في هاد الاناء هذا تاع البابيون. كيجمد في الفريكو كنخرجوه كيعطينا هاد الشكل هذا. وهنايا عندي الكاوكاو محمر مع زريعه الكتان محمره وطحنتهم بزوج وبهم غادي نفيني. وهنايا النيس اللي حضرته في الدار ما شريتوش. المهم اللي بغى يعرف الطريقه يخلي لنا في لي كومونتير ونجربوها معكم. نبداو بسم الله على بركه الله. نشدو الشكل الاول، نديرو شويه ديال النيسلي ونلصقو وحده مع وحده بحال هكا. ونزيدو هنا من الفوق. لصقت البابيون ديالي هنايا في الراس. هنايا لتحت ندير الكاوكاو وزريعه الكتان. هانتوما نزيدو في الجناب شويه. ونزيدو وحده معكم بنفس الطريقه. ونيسلي هانتوما البنات كيجي عاقد كيجي زوين، يعني ماشي بالضروري انكم تشريوه، تقدروا تحضروه غير في الدار. وغادي نستمروا على هذه الطريقه حتى نكملوا الشكل ديالنا الاول كامل ونرجعوا باش نحضروا معكم الشكل الثاني ان شاء الله. رجعنا تلاقينا معكم من بعد ما سالينا الشكل الاول. دابا غادي ندوزو للشكل الثاني اللي هو مربع على هذا الشكل هذا. غادي نزينوه. هنايا عندي الكاوكاو محمر ومهرمش، غير مهرمش بحال هكايا. وعندي هنايا الشكلاط على شكل تاج درتو في هذا المول هذا. الشكلاط ذوبتو في حمام مريم ودرتو تما ودرتو في الفريغو يجمد. من بعد ما كيجمد وكتحيدوه تبغيو تعاودوا مره اخرى ضروري ديروها في الثلاجه باش ما يذوبلكمش وصافي. وعندي هنا شكلاط اسود باش غادي نلصق وحده مع وحده. نبداو على بركه الله. نديرو غير شويه باش تلصق لنا وصافي. ها هي نديرو هنايا نيسلي. نديرو دابا هاد التاج بحال هكا. نديرو هنايا كاوكاو صافي. ها هو كيجي على هاد الشكل هذا. نزيدو معكم وحده شويه شكلاط اسود. وغادي نستمروا على هذه الطريقه هذه حتى نكملوا الشكل الثاني ونرجع معكم ان شاء الله. البنات من بعد ما سالينا الشكل الثاني غادي ندوزو للشكل الثالث اللي هو هذا. غادي بالنسبه للتزيين غادي نحتاجو الكاكاو محمر ومهرمش. وعندي هنايا الخليط ديال الجليكوز والناباج والفون برواز. كنديروا معلقه كبيره تاع الناباج ومعلقه كبيره جليكوز ومعلقه صغيره فون برواز تاع التوت على حساب اللون اللي بغيتو نتوما. يعني الا شفتو جا فاتح زيدوا على حساب اللون اللي باغيين. غادي تشدوا كاسرونه غديروا معلقه كبيره جليكوز ومعلقه كبيره ناباج ومعلقه صغيره فون برواز. وكنديرهم في حمام مريم حتى يتخلطوا كاملين مع بعضياتهم ونحصلوا على هذا المزيج بحال هذا. ونسلي نبداو على بركه الله. نوريكم وحده. ها هي ندهنوا هذه. نديروا لها كاكاو
ونديرو في هاد الخليط اللي درنا بحال هكا ونسقوه. زدت معكم وحيده وغادي نستمروا بهذه الطريقه حتى نكملوا الشكل ديالنا كامل، ونتلاقاو من بعد ما نكملوه باش تشوفوا الشكيلات بالثلاثه كيف جاو. ها هو الصابلي ديال البنات من بعد ما ساليته بالطياب وبالفينيسيون كيجي على هذا الشكل هذا. ها هو الشكل الاول اللي كنت حضرت معكم تاع البابيون، هذا تاع نقدر نقولوا تاع العين اللي درناه بالفامبرواز والغليكوز والناباج، وهذا ديال التاج. بالنسبه ديال التاج اللي عنده البريون باغي يزيد يضيفولو كيجي حتى هو كيجي زوين في التزيين. هانتوما نهرسوا معكم وحده، نقسموا معكم وحده. نتوما كيجي صراحه فتي وزوين، كنتمنى انكم تجربوه. ولا اول مره يدخل القناه ديالنا يفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد اللي كنحضروا معكم. وكنتمنى الفيديو نتاع هذا النهار يكون نال اعجابكم وتشاركوه مع الاصدقاء ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله وفي وصفه جديده. الى اللقاء.